يا دنيا، هاتي أطباق المكرونة يلا بسرعة، المغرب هيأذن. حاضر يا ماما. يا دنيا، انت نسيتي تعملي الزبادي ولا ايه؟ لا يا ماما، طبعا عملته والزبادي في الفرن اهو. يا دنيا، جهزتي فطار لفاتن وهند ولا لسه؟ حاضر يا ماما، حاضر حاضر. فاتن، عايزة حاجة أخلي دنيا تعملها لك بالمرة؟ يا ماما، يا ريت تقولي لها تجيب لي الأكل على أوضتي. وانتي يا هنودة يا حبيبتي، مش ناقصك حاجة؟ البت دنيا واقفة في المطبخ، أخليها تجيبها لك معاها. ها؟ لا يا ماما، أنا بخاف من عينيها وحقدها عليا، مش عايزة من وشها حاجة، خليها تبعد حقدها وغلها عني بعيد. طبعا مش فاهمين حاجة من المشاهد الكتير اللي انتوا شفتوها دلوقتي، بس حالا هتفهموا كل حاجة لما احكي لكم حكايتي. خلوني الأول أعرفكم بنفسي. أنا دنيا، عندي 36 سنة، اتجوزت محمد من 7 سنين، ومن أول يوم اتجوزنا فيه وحماتي بتسأل عن الخلفة، وأهم حاجة عندها إني أبقى حامل. وأنا فعلا حملت 3 مرات قبل كده، وتصادف كل مرة إن أحمل في رمضان، وحملي ما بيكملش 2 وأسقط بدون أي سبب. لفيت على دكاترة كتير أنا وجوزي، وبصراحة جوزي ما قصرش معايا، واللي مصبرني على كل اللي هحكيهولكم دلوقتي هو جوزي محمد، اللي عمره ما اشتكى ولا حتى زعل مني. بالعكس، كان دايما يهاجم أمه وطريقة تفكيرها الغلط، إن لازم اللي تتجوز تحمل من أول يوم، وإلا تبقى أرض بور وملهاش لازمة، وتعملها خدامة عندها. بس أنا كنت بستحملها علشان خاطر جوزي، وكنت بقول في نفسي هعتبر بعمل لها زي ما بعمل في بيت أهلي، وكنت بعملها بما يرضي الله طول فترة جوازي، لحد ما اخوات جوزي محمود ومصطفى اللي أصغر منه فكروا يتجوزوا. فرحت وقتها قوي، وقلت أخيرا هيجيبوا اللي يشيلوا عني البيت شوية ويتعكوا معايا في عزومات رمضان بتاعت حماتي، ده غير غسيل السجاد وتنظيف البيت وعمايل الأكل. كل ده كان فوق راسي أنا لوحدي، وكل لما أجي أتكلم تقولي مش عاجبك، على بيت أبوكي عشان يربيكي من جديد. كنت أسمع كلامها وأطلع شقتي أعيط، لحد ما يشوفني جوزي وعيني غرقانة بالدموع ياخدني في حضنه ويفضل يهديني. وطبعا بعد ما اخوات جوزي اتجوزوا، حماتي كانت بتسأل فاتن وهند سلايفي كل يوم عن الحمل، وأول ما واحدة فيهم بشرتها إنها حامل بقت طايرة من الفرحة، وكان ناقص تشيلها فوق راسها. بس كل ده جه فوق دماغي أنا وأكتر لما جه رمضان وسلايفي الاتنين بقوا حوامل في رمضان. لا مش بس كده، ده كمان لازم يفطروا بأمر من الدكتور، واخدمهم أنا بأمر من حماتي. ولأني لسه ما خلفتش، كان حكم عليا أكون خدمتهم في رمضان وأنا صايمة طبعا. عايزين تعرفوا الحكاية كلها بدأت إزاي؟ تعالوا أحكي لكم. بدأ أول يوم رمضان قبل اللي فات، أول لما نزلت عند حماتي وشفت سلايفي فاتن وهند الاتنين قاعدين على الكرسي جنب حماتي، وكل واحدة فيهم حاطة ايديها ورا ظهرها. وأول ما حماتي شافتني لقيتها بتقولي أهلا يا معدولة، ناموسيتك يا ست دنيا. بصيت لحماتي بقهر وقلة حيلة وأنا بقول في سري استغفر الله العظيم يا رب، هنبدأ بقى من أول رمضان أهو. اتنهدت وأنا ببص لحماتي وبقول لها في إيه بس يا ماما؟ بعد ما خلصت كلامي مع حماتي، شفت سلفتي هند وطت على ودن حماتي ووشوشتها، وساعتها سمعت حماتي بتقولي وهي متعصبة في يا أختي إن وراكي شغل وهم ما يتلم، وانتي ولا فارق معاكي، لا ونازلة كمان زي اللي على رجلك نقش الحنة. فضلت ساكتة وأنا بسمع كلام حماتي اللي زي السم، وشايفة سلايفي بيضحكوا عليا وشمتانين فيا. وقلت لها بقهر وأنا بدعي ربنا جوايا يخلصني من الهم اللي أنا فيه ده. بصت لها بحزن وقلت لها
يا ماما، ما أنا مخلصة امبارح بالليل كل اللي ورايا، ومفيش حاجة خالص غير إننا نجهز الفطار. وبعدين حتى ده أنا كنت مجهزة كل الطلبات، وفاتن وهند هنا أهم. فيها إيه بس لو كانوا بدأوا يجهزوا الفطار ملحقتش أكمل كلامي إلا وسمعت هند سلفتي اللي وقفت جري وهي بتقول لحماتي: شايفة يا ماما؟ شايفة؟ عشان بس تبقي تصدقيني لما أقولك إنها متغاظة مننا وعايزة تسقطنا أنا وفاتن. بصيت لهند سلفتي بصدمة، وقبل حتى ما أرد عليها لقيت فاتن هي كمان بتقول لحماتي: صح يا ماما، هند عندها حق، يبقى عشان كده كانت حاطة امبارح شطة في الأكل، عايزة تسقطنا. بقيت واقفة أسمع كلام سلايفي وأنا مصدومة ومش عارفة ولا قادرة حتى أرد عليهم وأبرأ نفسي، وفضلت أعيط بقهر وأنا ساكتة، وسامعة حماتي بتقول بصوت عالي: يعني اللي تتشكي مش كفاية إنك أرض بور ما بتخلفيش؟ لا، وكمان عايزة تقطعي خلف الباقي وتحرميني من أحفادي؟ لا يا حبيبتي، لحد كده وكفاية قوي النهاردة. لازم المحروس جوزك يشوف لي حل معاكي. يلا غوري على المطبخ ووضبي الفطار وهاتي لسلايفك حاجة ياكلوها، بدل ما انتي واقفة تبصيلي شبه نتاية العنكبوت كده. وقفت حابسة دموعي بالعافية بعد ما سمعت كلام حماتي اللي زي السم، وبعد ما خلصت مشيت ودخلت المطبخ وأنا متغاظة من جوايا وزعلانة، وبدعي ربنا إنه يرزقني بحد يجيب لي حقي منهم الجبابرة دول. وبعد شوية، وبعد ما جهزت لسلايفي الفطار ورايحة على الأوضة اللي هم فيها، وطبعا جهزت لهم طفح سم على أعلى مستوى، أصلي خدمت اللي خلفوهم، عملت لهم الأكل والسندوتشات وكمان عصير. وأول ما قربت من الأوضة سمعتهم وهم بيتكلموا عليا ويتريقوا عليا وعمالين بيضحكوا بصوت عالي، لحد ما سمعت هند سلفتي بتقول لحماتي: بقولك ايه يا ماما، أنا مش هقعد أنا والبومة دي في بيت واحد لحد لما تسقطني. أنا خايفة على نفسي وعلى اللي في بطني. أنا من بكرة هروح بيت أبويا أقعد هناك لحد لما أولد. أنا ولدتي خلاص آخر الشهر ده، وحاسة إن دنيا الحرباية دي هتموت وتموتني أنا واللي في بطني. وقفت أسمع اللي بيقولوه وأنا مصدومة من كلام سلفتي، واللي صدمني أكتر رد حماتي عليها وهي بتقول لها: عندك حق يا هند، انتي ولادتك قربت والخوف بجد لا تعمل حاجة فيكي. فضلت أسمع كلام سلايفي وحماتي وأنا بتقطع من جوايا من كتر القهر والحزن. طلعت شقتي لقيت صاحبتي بتتصل بيا وأنا على آخري، كلمتها وأنا بعيط، وبصراحة حكيت لها اللي بيحصل من سلايفي السوس دول. لقيتها بترد عليا وبتقولي: واللي يخلصك من قرفهم. قلت لها: ازاي يا ريت؟ قالت لي: برشام منع الحمل في الأكل، يخليهم يقطعوا الخلف خالص، ومش هتبقي ظلمتيهم، هتبقي حققتي اللي هم اتبلوا بيه عليكي وتخلصي من كلامهم اللي زي السم ده. قلت لها: لا لا، استحيل أعمل كده، أعوذ بالله، أنا كده بقى أسوأ منهم يا شيخ، شوفيلي طريقة أهون شوية، ده احنا حتى في رمضان وصايمين. قالت لي: خلاص، أقولك على طريقة تقدري تخلفي وبسرعة جدا وتبقي زيك زيهم. قطعتها في الكلام وقلت لها: نقطينا بسكاتك والنبي، حكمنتي كلامك كله النهاردة هيركبني الحرام، وأنا بدعي كل يوم ربنا يسترها معايا وحد يجيب لي حقي منهم، بس بطريقة شرعية مش حرام وظلم. قالت لي: خلاص يا ستي، انت شكلك غاوية التعب وحابة تعيشي خدامة تحت رجليهم، وانا غلطانة. اعتبري نفسك ما سمعتيش حاجة، مع السلامة. قفلت مع صاحبتي وانا مخنوقة اكتر، وعلى قد ما حسيت انها زعلت مني،
على قد ما كنت حاسة إن رفض أفكارها الشيطانية ريح ضميري، بس لسه قلبي موجوع من كلامهم. وأول ما لقيت جوزي بيحط المفتاح في الباب انهارت من العياط، ولما جه قعد جنبي بقيت أقوله: وحياة حبيبك النبي نفسي أعزل وأمشي من هنا، مشيني من البيت ده، أنا مش قادرة أستحمل اللي بيعملوه فيا، أنا خلاص جبت آخري بجد والله. لقيت محمد جوزي بيطبطب عليا وبيقولي: احكيلي بالراحة ايه اللي حصل، مالك وفي ايه؟ تعبت يا محمد، أنا ايه ذنبي في قلة الخلفة؟ بس أنا مش مقصرة مع حد فيهم، حماتي عايزاني أخدم سلايفي الفاطرين ليل ونهار وما اعترضتش، وقلت اهو ربنا يجازيني، ومقدرة انهم حوامل، انما كمان يتهموني ان عايزة اسقطهم، وكلام كله كذب وافترا. لحد كده بقى وكفاية، انا خلاص ما عنتش هنزل تحت تاني، وارجوك شوف لي شقة، ولو أوضة وصالة أعيش معاك فيها أحسن من هنا. فضلت أتكلم واشتكي لمحمد جوزي من عمايل حماتي وسلايفي، وفضل هو يسمعني ويهديني ويشجعني، وفجأة رد عليا بخبر خلاني طايرة من الفرحة ونساني كل الوجع والكلام الوحش، لما قالي: خلاص ما بقاش غير كام يوم وهقبض فلوس الجمعية اللي بيها هنعمل عملية الحقن المجهري زي ما اتفقنا. وقعد يطمني إن أكيد ربنا هيرزقنا، وإن الخير اللي أنا بعمله مع حماتي وسلايفي حتى لو هم وحشين هيقعد لي. وبعد ما خلصت كلام مع جوزي محمد كنت هديت خلاص، ونفسيتي استريحت شوية، ونزلت عند حماتي أكمل تجهيز الفطار. وأول لما نزلت عرفت إن هند سلفتي مشيت، وجوزها أخدها يوصلها لبيت أهلها تفضل هناك لحد ما تولد، واتبقت فاتن سلفتي التانية، وما حطتش الموضوع في دماغي قوي. كملت الفطار وعدت الأيام، وبقى كل يوم على الفطار لازم حماتي قبل ما فاتن تحط الأكل في بقها آكل منه أنا الأول، لا يكون في حاجة تسقطها. ومع الأيام اللي كانت بتمر كان بدأ الأمل يدخل قلبي، خصوصا بعد ما قبضنا الجمعية وبدأنا في تحاليل وكشوفات علشان نعمل عملية الحقن المجهري. وعملت العملية وأنا مخبية على الكل لا يفتكروني غيرانة أو بكذب علشان أقلدهم، لكن للأسف مع شغل البيت والخدمة المستمرة العملية فشلت وما كملتش. كانت حالتي النفسية زي الزفت، ده كان آخر أمل ليا وراح، وخاصة عمري عمال يعدي وبقيت في نص التلاتينات، واحتمال الحمل تاني بقى ضعيف جدا. كان نفسي ربنا يرزقنا ولو بطفل واحد، كان آخر أمنية ليا في الدنيا. واللي زاد وغطى بعد يومين من فشل العملية وكلهم قاعدين بيتسحروا، جيل سيلفي محمود أخو جوزي تليفون، وأول ما رد عرف إن هند سلفتي ولدت. جرينا كلنا بسرعة لبيت أهلها، وأول ما وصلنا هناك حماتي شالت الواد وهي بتقول: ما شاء الله، أخيرا شفت ذرية عيالي، أول حفيد ليا، راجل من ظهر راجل يا محمود، وعيني عليك يا محمد يا ابني، انت الكبير وملكش نصيب أشيلك عيل زي اخواتك. بصيت للولد وانا نفسي أشيله، وقبل حتى ما أقرب منه أو ألمسه لقيت هند اللي المفروض لسه والدة نطت من على السرير وخطفت الواد من حماتي، وهي بتغمز لها وبتقول: هاتي يا ماما الواد، أحسن دنيا ما تاخدش بالها منه ويقع من إيديها، ده لسه مولود وما يتحملش أي حاجة تحصل له. مشيت وأنا حاسة بحسرة جوايا، وخليت جوزي محمد يرجعني البيت، وفضلت أدعي ربنا وأنا بصلي وأقوله: يا رب أنا مش وحشة وعمري ما أذيت حد، يا رب لو ده عقاب خففه عني عشان خلاص هموت من كلامهم،
ولو ده قدر أنا راضية بيه، بس ابعد شرهم وقسوتهم عني يا رب، يا رب يا كريم. فضلت أدعي ربنا وأنا بعيط، ومرت الأيام وأنا برضو بخدم حماتي وسلايفي. فاتن اللي بتفطر رمضان بحجة إنها حامل وما تقدرش تصوم، وهند اللي بتفطر رمضان بحجة إنها لسه والدة. وبعد ما كانوا خايفين مني إن أسقطهم، بقت هند سلفتي تخبي ابنها مني، وفاتن كل ما تشوفني تخمس في وشي وتخبي بطنها. وفضلت الأيام تمر، وجي رمضان اللي بعده، وكانت فاتن ولدت وبرضه جابت ولد زي القمر ما شاء الله، وبقيت أنا خدامة سلايفي. والله زي ما سمعتوا كده، بقيت عبارة عن خدامة ببلاش، حتى اللقمة الحلوة بيستخسروها فيا. لحد ما جه رمضان اللي بعده، واتسحرت وقمت صليت القيام، وانا مش عارفة لساني عمال يدعي ان اخلف ازاي، وانا بدعي عمال اقول في نفسي عيال ايه يا موكوسة، ما تبصي لحالك اللي كل يوم بيتأخر ويتبهدل عن اليوم اللي قبله، لا بقى فيكي صحة ولا حتى سنك يسمحلك بعيال. استعوضي ربنا بقى واردي بحالك، وشوفيلك اي طفل يكون يتيم تربيه، ما كدبش عليكم. انا كنت بقول كده ولساني وقلبي عمالين بيدعوا جامد لوحدهم. قضيت رمضان كله كده، كله دعاء. المهم اول يوم رمضان وقت المغرب، ولسه بجهز الفطار كالعادة، ومستنية الهوانم سلايفي ينزلوا من شققهم، وفجأة سمعت صوت صراخ وضرب جاي من شقة هند سلفتي. اتخضيت أنا وحماتي وقلت لها ماما، الصوت ده جاي من شقة محمود سلفي صح؟ ما تيجي نشوف فيه ايه؟ طلعنا كلنا أنا وحماتي وجوزي، وشوفنا منظر بشع لا يمكن لحد يتخيله. محمود سلفي جارر مراته من شعرها وبيخرجها من الشقة وعمال يقول لها يلا يا فجرة يا واطية، مالكيش مكان هنا تاني. وبسرعة قرب محمد جوزي من أخوه وهو بيقوله في ايه بس، ما تهدى يا ابني وسمي الله كده، انتوا سايبين السنة كلها وجايين تتخانقوا في رمضان، وبعدين بالراحة صرعتوا الواد. سيلفي كان زي المجنون وهو بيبص بشر لمراته، وفجأة ضحك بسخرية وهو بيشاور على الواد ابنه وبيقول الواد قولي يا هانم الواد ده يبقى مين، انطقي بدل ما اقتلك. الكل وقتها كان بيسمع كلام محمود سلفي وهو مصدوم ومحدش فاهم حاجة. وهند سلفتي اللي لسانها متبري منها دايما بقت واقفة وهي شكلها خايفة ومرتبكة، وبسرعة قربت حماتي من هند سلفتي ومسكتها من دراعها وهي بتقول في ايه يا هند، ما تفهمينا يا اختي الحكاية ايه، وجوزك قصده ايه من الكلام ده، انطقي بسرعة. محمد جوزي وقتها بسرعة اتدخل في الكلام وحاول يهدي الموضوع وهو بيقول استني بس يا ماما، وبص لاخوه محمود وهو بيقوله انت تقصد ايه بالكلام بتاعك ده، الكلام ده ما فيهوش هزار يا محمود، طمني وفهمنا ايه الحكاية بالراحة، انت تقصد ايه بكلمة الواد يبقى مين، هيكون مين يعني؟ وقتها محمود سلفي بص لجوزي بقهره وهو بيقوله من بعد الواد ده ما اتولد على طول وانا لاحظت ان في ورم في رقبته، كان ورم صغير في الاول، ولما الورم بدأ يزيد مرضتش اقول لكم علشان ما تقلقوش، واتفقت مع الهانم اننا نتابع ونكشف على الواد، ولما كشفنا عرفنا ان الورم ده ورم خبيث، وان بدل الجراحة في طريقة لعلاجه انه يتزرع نخاع شوكي من الاب اللي هو انا. وهنا كانت المصيبة، ان لما حللت وبدأنا في الاجراءات الهانم كانت رافضة جدا العملية بحجة قال ايه خايفة على الواد من العملية، وبتفضل ان ابنها يموت على اني امشي في اجراءات العملية وياخد من النخاع الشوكي بتاعي. ولما شكيت في الموضوع
خصوصا إني مش شايف عندها لهفة الأم على ابنها، ولا حتى كانت قلقانة ربع قلقي عليه، وطلبت مني أأجل العملية فترة يمكن يخف لوحده. بس أنا مسكتش وما قدرتش استنى يوم كمان والواد عمال يصرخ من الألم، والدكاترة أكدولي إن الوضع خطير ولازم تدخل جراحي بأقصى سرعة. ومع ذلك الهانم باردة برود الدب القطبي. وفي ليلة سمعتها بتتفق مع أختها في التليفون إنها هتعمل للواد العملية من غير ما تعرفني. وهنا الفار بدأ يلعب. أخدت الواد من وراها وحللت DNA، واكتشفت الكارثة اللي كنت خايف منها يا محمد. الواد مش ابني، ما طلعش من صلبي. واللي أكد لي أكتر لما عملت تحاليل شاملة وعرفت إن عقيم ومبخلفش، والفجرة دي مخبية عليا الواد جابته منين ويبقى ابن مين، وما كانتش راضية تعترف. الكلام اللي قاله سيلفي وقع علينا كلنا زي جردل المية الساقعة. يعني ايه الواد مش ابنه؟ الصدمة خرستنا كلنا واحنا عمالين نسمع باقي خطة هند، واللي اعترفت بيها قصادنا وقالتها بعد ما الوضع اتعرف للكل. وعرفنا وقتها ان الواد ده يبقى ابن اختها، وان هند اتفقت مع اختها انها لما تولد تاخد ابنها تربيه وتقول انه ابنها، واستغلت وقتها حالة اختها الصعبة ماديا وانها مش قادرة تصرف على عيالها، واديتها مبلغ كبير قوي مقابل انها تتنازل لها عن الواد. ووقتها حماتي قالت بقهر وهي بتسمع كلام هند: يعني ما روحتيش عند ابوكي علشان دنيا كانت عايزة تسقطك؟ روحتي علشان تنفذي باقي خطتك مع اختك؟ فضلت واقفة اتفرج على هند سلفتي القوية اللي كان البيت كله بيترج من كلمة منها، وشايفاها وهي بتعيط وواقعة عند رجل جوزها بتتحايل عليه يسامحها، وبتبرر ان هي عملت كده لما تأخر حملها كام شهر. قالت لازم تلحق تجيب عيل بسرعة بأي طريقة علشان كانت خايفة تبقى زيي وحماتي تعمل معاها اللي كانت بتعمله معايا. بس كانت الصدمة لينا كلنا لما سيلفي فجأة نطق بعلو صوته وقال: انتي طالق طالق طالق، يلا برا. وطلقها ورماها على السلم. ووقتها فاتن سلفتي ومصطفى جوزها كانوا واقفين بيتفرجوا. حسيت الخوف في عيون مصطفى سيلفي وانه اتأثر باللي حصل، وفعلا مسكتش وقال: انا لازم انا كمان اروح اكشف واحلل لكون زي محمود. وخد مراته فاتن وابنه معاه ورجع طمنا ان كله تمام وان الواد ابنه والتحاليل كلها سليمة. كان البيت وقتها كأن حصلت فيه غمة وصابنا كلنا الهم والنكد. بس عدت شهور وجه رمضان اللي بعده ولقيت نفسي بنفس الوضع، خدامة. عشان كده طلبت من محمد جوزي ننقل مكان بعيد عن بيت العيلة ونتكفل بطفل صغير يعوضنا عن اللي فات. محمد قال لي: منين بس يا حبيبتي، هنا بنلم اللقمة مع بعض والإيد قصيرة وكله على يدك زي ما انت شايفة. قلت له: ما تقلقش، ربنا هيدبرها، بس أنا نفسي أربي طفل يتيم، ولو جبته في البيت هنا أمك مش هتسكتلي وهتفضل تتريق عليا وتبكتني وتعايرني كل ما تشوف الواد. وكمان بصراحة بقى أنا ما بقتش بقدر على الخدمة والعزومات بتاعتها في رمضان. قال لي: حاضر يا حبيبتي، اصبري بس وربك كريم، وأول ما تيجي فرصة والحال يتحسن هننقل إن شاء الله. كلام محمد كان بيطمني قوي، وهو الوحيد اللي كان مصبرني على اللي أنا فيه. كان ونعم الزوج، وهو الوحيد اللي طلعت بيه من الدنيا. أول رمضان السنة دي سمعت إن فاتن خدت ابنها وسافروا يقضوا أول يوم رمضان مع أهلها. وفي نفس اليوم جه لمصطفى سيلفي تليفون لا على البال ولا على الخاطر، قلب الدنيا كلها. مراته العربية اتقلبت بيها هي وابنها وعملت حادثة بشعة وراح لها على المستشفى
وهو مجنون عايز يشوف ابنه ويعرف حالته عاملة ازاي. وأول ما شاف مراته وسألها على ابنه قالت له وهي مش قادرة تاخد نفسها: ربنا ما بيتعاندش. قال لها: يعني تقصدي ايه؟ بقولك فين الواد؟ وليه الحادثة كانت على الطريق ده؟ وده مش طريق بيت أهلك، انطقي. وقتها فاتن كانت في أنفاسها الأخيرة وقالت له: اسمعني علشان يمكن يكون ده آخر كلام يطلع مني، وعايزة أبرأ ذمتي قصاد ربنا. أنا كنت مسافرة، بس مش علشان أزور أهلي زي ما أنت فاكر. أنا كنت مسافرة عشان أجدد العمل اللي خلاني أخلف. كنت رايحة للدجال اللي خلاني أجيب ابنك بسرعة، لأني لما لقيت دنيا حملها اتأخر وهند حكت لي إننا لازم نسرع من موضوع حملنا والخلفة، علشان دنيا مرات الكبير لو حملت هتكسب قلب حماتي وهنبقى احنا الخدامين ونتمرمط. فضلت أفكر في حل للخلفة بسرعة. كان عندي جارتي في بيت أهلي عملت عمل وقالت لي الراجل ده سره باتع، واللي بتروح له بتحمل من تاني يوم. ما كنتش عارفة إن كل شيء بإيد ربنا. كان كل همي أدخل السباق اللي أمك حطتنا كلنا فيه، وكنت فاكرة نفسي لما أسبق هبقى شاطرة وأشطر واحدة فيهم. أتاري ما عداش سنتين وربنا ما بيتعاندش، وخد أمانته وحرمني وحرمك منه. ومش كده وبس، أنا كمان خسرت الدنيا والآخرة بسبب اللي أنا عملته. وكل اللي بتمناه منك دلوقتي إنك تسامحني، علشان خلاص حاسة إن هقابل رب كريم. رد مصطفى وقال لها: أسامح مين؟ ياللي ما تعرفيش دين ولا أخلاق. انطقي وقولي اسم الزفت الدجال ايه وعنوانه فين. ويدوب فاتن قالت له على اسم الدجال وعنوانه وراحت للي خلقها. وراح مصطفى بعدها بلغ الشرطة وقبضوا على الدجال بعد ما اعترف بكل الحقيقة. بقيت مش عارفة ومحتارة، هل سلايفي بس اللي ما يعرفوش ربنا والدين والأخلاق، ولا حماتي كمان هي السبب في كل ده؟ وبقيت أنا بعد ما بخدم سلايفي وأهل جوزي لقيت فجأة إن سلايفي الاتنين فاتن وهند مشيوا، ورجعت لوحدي تاني. وعدت باقي أيام رمضان والبيت كله حزين، وأكتر حد كان متأثر هو محمد جوزي. كنت شايفة في نظراته فخر بيا واعتزاز إني عمري ما خنته أو عملت حاجة تجرح كرامته. برغم كل الظروف اللي مرينا بيها كنت بتقي ربنا فيه وبحفظ له غيبته قبل حضوره. علشان كده وبعد اللي حصل ده كله لقيت إن مش أهم حاجة الخلفة، وإن ربنا لو كاتب إنك تخلف هتخلف. صحيح الإنسان لازم ياخد بالأسباب، بس برضه تقوى ربنا لازم يكون قبل كل شيء. ووقتها ومع مشاكل ومصايب سلايفي اللي شفتها قدام عيني حمدت ربنا فعلا على حالي، وإن رغم إني مش بخلف إلا إن جوزي واثق فيا وبيحبني. علشان كده قررت إني أفضل مع حماتي واخدمها ومش هسيبها لوحدها آخر أيامها. وده مش علشانها، ده علشان ربنا أولا، وبعده جوزي الله يبارك له. اتصل بيا أخويا علشان أروح أفطر معاه يوم في رمضان، ما هو ملوش غيري في الدنيا بعد موت أمنا وأبونا. بس أنا قلت له أنا مش هقدر أسيب حماتي بعد ما سلايفي كسروها وبقت ما بتقدرش تخدم نفسها ولا حتى تشرب كوباية مية لوحدها. أخويا رد عليا وقال لي: طيب أنا عايزك في موضوع مهم. قلت له: خير قول. قال لي: انت عارفة ان انا شغال في شركة سياحة، وفي عميل معانا كان طالع عمرة وجات له ظروف وتنزل عن تذكرته لحد محتاج، وانا بصراحة كده شايف انك اكتر حد تستاهلي العمرة. من فرحتي قمت وسبت السماعة وسجدت في الارض. ما بقتش مصدقة نفسي، ده انا بقالي سنين هموت واشوف الكعبة. بقيت عمالة اقول يا من انت كريم يا رب،
يا ما انت كريم يا رب. بس لما انتبهت قلت له تذكرة واحدة بس. ازاي من غير محرم؟ قال لي انت ناسية ان اخوكي مرشد سياحي في الشركة وهطلع مع الرحلة، يعني هبقى معاكي. قلت له ومحمد جوزي؟ قال لي سيبي الموضوع ده عليا وانا هقنعه. ما خبيش عليكم، كنت مشتاقة قوي اشوف الكعبة، وكان جوزي محوش مبلغ وقال لي كنت محوشه ونعمل بيه حقن مجهري تاني. قلت له لا، المرة دي مفيش حقن، احنا هنطلع عمرة نزور ربنا وندعي وربنا هيكرمنا. انا واثقة في كرم ربنا قوي. وبعد ما اتفقت مع جوزي وتشجع للفكرة، وكمان اقترحت عليه ناخد حماتي معانا، واللي كانت معاملتها معايا اتغيرت، كانت بتتحايل عليا أسامحها بعد ما اكتشفت خداع سلايفي وعرفت اني أصيلة ومرضتش أسيبها لوحدها، وخدمتها في آخر أيامها رغم انها ظلمتني. لكن للأسف ربنا ما كتبلهاش تسافر السنة دي، واخويا قال لي ان المتاح تذكرتين بس انتي وجوزك. حماتي زعلت شوية لما عرفت كده وقالت لي اطلعي انتي يا بنتي مع جوزك وافرحوا، ربنا اختاركم انتوا ورافضني انا، وادعولي يقابلني واروح بيته. بكيت وقلت لها ما تقوليش كده يا ماما، انتي هتسافري معانا. كان وقتها خلاص الإجراءات كلها خلصت والتذاكر طلعت باسمي وباسم جوزي، وصعب التغيير، وطلبوا مننا تحاليل علشان يتأكدوا من صحتنا قبل ما نسافر. ورحت أنا وجوزي محمد ناخد التحاليل ونسلمها ونسافر. بس اتفاجئت ساعتها بدكتورة المعمل وهي بتقولي انتي هتسافري عمرة يا مدام؟ سمعت من جوزك بيقول كده. بصيت لجوزي والدكتورة اللي استغربت سؤالها وقلت لها وانا خايفة يكون طلع عندي حاجة في التحليل تمنع سفري. قلت لها والرعب مالي قلبي يا دكتورة، في حاجة؟ هو انا تعبانة ولا ايه؟ قطعت كلامي وهي بتطبطب عليا وبتقولي ما تخافيش قوي كده يا حبيبتي، انا بس استغربت ان كل الحوامل بتبقى خايفة على نفسها بس من الحركة، وانتي مش عايزة بس تتحركي. لا، هتسافري وتركبي طيارة كمان، لازم ترجعي لدكتورة نسا وتسأليها هل السفر خطر عليكي ولا عادي. كلام الدكتورة صدمني وما قدرتش انطق، وضربات قلبي بقت في السما من الفرحة. من فرحتي ما بقتش عارفة زغرت ولا عيط. وسمعت جوزي وهو بيقول للدكتورة هي مين اللي حامل؟ ممكن تعيدي كلامك تاني؟ وقتها الدكتورة ضحكت وأكدت له إني حامل بجد. وبعد ما عملت باقي التحاليل اتأكدت فعلا إني حامل، ومش حامل بس، ده المعجزة إن في بطني توأم. وعرفت قد إيه كرم ربنا عليا، وقد إيه بيكون بعد الابتلاء فرج، وبعد العسر يسر، وإن اللي بنعمله في دنيتنا سواء خير أو شر لازم يتردلنا أضعاف، وإن اللي أنا عملته وصيامي رمضان عن حب ودعائي من قلبي وخدمتي لسلايفي وحماتي. وافتكرت كمان عرض صاحبتي ليا لما رفضته، واتقيت ربنا وبعدت عنها وما عملتش زي سلايفي. كل ده قعد لي، وربنا رزقني بالحمل من غير لا تحاليل ولا كشوفات ولا عمليات. بكلمة كن فيكون منه تتحل كل الأزمات والصعوبات وكمان المستحيلات. ما بقتش مصدقة قد إيه كرم ربنا عليا، لأن رغم الذل اللي شفته من حماتي، بس الفرحة اللي شفتها في عيونها بعد ما عرفت الخبر حسيت إن بقى ليا أم تانية، وحياتي بقت جنة، وجوزي فرحان بحملي، وخلصت من سلايف العقارب. كل حاجة اتحلت لما توكلت على ربنا. دعيت حتى لو اتأخر عليا حملي. لحظة ما سمعت الخبر كأني اتولدت من جديد، ونسيت كل الألم والحزن اللي فات. وكمان عمرة، حاسة اني بحلم، واللي انا فيه ده كتير قوي قوي عليا. لما رحت لدكتورتي وسألتها ينفع اسافر وانا في الشهر الثالث، قالت لي عادي طالما طيران،
والأفضل بلاش. علشان كده بقيت مترددة، أسافر وانتهز فرصة العمرة ولا حافظ على ولادتي؟ بس أنا مشتاقة لها قوي وهموت واشوف الكعبة. بقيت محتارة ومش عارفة ايه الصح، وخاصة ان ميعاد العمرة خلاص قرب قوي. رأيكم ايه؟ أسافر وأنا حامل وأتوكل على الله، وربنا اللي عطاني الحمل هو اللي قادر يحميه ويحفظه، ولا استنى لما أولد وبعدها أبقى أطلع عمرة أنا وجوزي وولادي؟ انتوا رأيكم ايه؟ أطلع عمرة وأنا حامل، ولا استنى لما أولد بالسلامة وأتنازل عنها لحماتي؟ هتفرح قوي بيها بجد. مستنية ردودكم وآرائكم، لأني بجد مش عارفة أخد قرار. أتمنى تكون قصتي عجبتكم واستفدتوا منها.